سلام، مرحبا بكم في قناتي cuisine ام هيثم للوصفات السهلة. اليوم جيتكم بحلوه جافة سهلة اقتصادية لكل عشاق البرتقال و noix de coco. هذه الحلوة ديروها لقهوه العصر في وقفه. نحتاجو فيها حبه واحدة تاع بيض، قرصة تاع ملح، وهنايا ال zeste تاع التشينا، وهنا كان عندي l'arôme تاع التشينا زدته، كاس تاع سكر يعادل 5 مغارف تاع سكر، ونخلط مليح حتى وين شوية يبدا يذوب، ونزيد نفس الكمية تاع السكر زيت. نخلط مليح المكونات تاعي هنا، ونزيد عليها كاس تاع noix de coco. هنا noix de coco تاني يكون حوالي 4 مغارف. نخلط مليح ونبدا هنايا نلم الخليط تاعي بالفارينه. درت الكاس الاول مع كيس تاع خميره الحلويات، ونبدا نلم في العجينة تاعي غير بشوية. هنا كل وحده والفارينه تاعها وكل وحده وشحال تديلها. هنا زدت الكاس الزاوج تاني كملته، وقعدت نلم في العجينة تاعي. باش تعرفوا الخليط تاعكم غسلوا يديكم وعاودوا شوفوا عجينتكم كيفاش تكون. لميت هنايا كاع بالفارينه، كل ما نحس خاصها شوية نزيدها. ما تخلوهاش ناشفة بزاف وما تخلوهاش تتلاصق بزاف. هنا انا كملت هنايا العجينة تاعي لميتها، دات لي 2 كيسان ونص، وكملت الخليط تاعي. تجيكم عجينه تاني شابه خفيفة اللي طيقوا تخدموا بها وتتحكموا فيها. هنا كي شكلت العجينة تاعي صاي كانت دات حقها من الفارينه، خليتها غير شوية تتلاصق، ماشي بزاف غير شوية، باش كي نرمد عليها بالكاوكاو يلصق فيها. واللي تنشفها تخلي بياض البيض باش تغطسها فيه باش الكاوكاو يلصق لكم. انا هنايا كيما خليت لهاش البياض درتها تتلاصق. هنا شكلت كاع الحبات تاعي رمدتهم بالكاوكاو ودخلتهم لل four. هنا كي طيبوا في الطياب تاعه نقصوا من تحت ونقصوا من الفوق باش ما يجيكمش يابس. كانت هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. جات ريحتها غير تشينه. هذا اللي يبغوا تشينه غادي تعجبكم بزاف. عندها ذوق مع noix de coco، noix de coco يمشي مع تشينه. نقول لكم بنه خيالية. نتمنى منكم انكم تجربوا هذه الوصفة، ونتلاقاو في وصفه سهلة في فيديو جديد. سلام.